When slaughtering or offering a sacrifice. بسم الله والله أكبر. اللهم منك ولك. اللهم تقبل مني. When slaughtering or offering a sacrifice. بسم الله والله أكبر. اللهم منك ولك. اللهم تقبل مني. When slaughtering or offering a sacrifice. بسم الله والله أكبر. اللهم منك ولك. اللهم تقبل مني. When slaughtering or offering a sacrifice. بسم الله والله أكبر. اللهم منك ولك. اللهم تقبل مني.